في اليوم العالمي للمسرح أتوق إلى الجماعة وأجوع إلى الحوار، نعم إلى جمهرة الجمهور والتجمع. أحلم أن نلتقي جميعا ونتحاور، ويقف الفنانون على خشبة المسرح ويطرحون الأسئلة وفي بعض الأحيان الأجوبة ويصفق الجمهور. لكن لقد انتهى فعل الجمع، وليس هناك إلا السماء الملبدة بالغيوم الرمادية. في هذا الظلام الدامس الذي لا بصيص نور فيه نعيش. يغني حسون طليق: نبني طائرة من ورق، نلونها، نطيرها، نفرح بها. في هذا الظلام الذي قد يكون نهائيا لا نرى طريقنا لشدة سواده، نجلس ونتأمل الكون، نصعد إلى أعلى قمة في البلاد كي نتنفس ونتصالح مع ذاتنا ومع بلدنا. ما اسمه هذا الذي نحن فيه؟ لا نعلم، لا نعلم من الذي سيخرجنا من هذا المأزق. هناك في مكان ما جوقة موسيقية تلعب على الأواني والطناجر وتصدر صوتا جميلا، الجميع يصفق من وراء نوافذهم، يفرحون، يدعون أن السماء زرقاء، يتخيلون أن السماء زرقاء، يدعون أن الهواء نظيف، يتظاهرون أن البحر جميل، يدعون ويتظاهرون ويخترعون لعبة أخرى، طيارة أخرى، جاهدين كي يبقوا على قيد الحياة. والفنانون المبدعون والشعراء والفلاسفة والكتاب الحالمين بحياة أفضل وبمجتمع مدني أفضل مستمرون، نعم مستمرون. يجب أن نظل على قيد الحياة ونتابع مسيرتنا. نحن محكومون بالأمل صحيح، ولكن أولا يجب أن يشبع كل جائع، وأن يكتسي كل عار، وأن يشرب كل عطشان ماء عذبا، وأن يشعر الإنسان بكرامته وإنسانيته، ويشعر أن حقوقه وصلت، فيستطيع حينها فقط أن يأتي إلى المسرح ليفتح خياله مع الفنانين ويحلق عاليا في فضاء المعرفة. يحلق عاليا في فضاء المعرفة والفن، وأن يكتشف أسرار هذا العالم من أفواه تلعب مع القدر وتناجيه. المسرح فضاء إبداعي مقاوم، وللبقاء منصة إبداعية وفنية. وانطلاقا من هذه المسؤولية ووصولا إلى ذلك المسرح الفريد الذي نتوق إليه، عالم ليس فيه جوع حقيقي ولا حروب حقيقية ولا يراق دم حقيقي ولا سيوف ولا رماح إلا من خشب ولا قنابل إلا من دخان، لكنه يفعل في النفوس والمخيلة، وهو أمضى من السيف وأعمق من الرمح وأقرب إلى الحقيقة. نحن محكومون بالأمل صحيح، لكن المسارح في لبنان مقفلة وجماعتها غائبة وفرحتهم نائمة إلى أجل غير مسمى. نضال الأشقر. Le théâtre Al-Madina. Dans le Liban d'aujourd'hui est un miracle parce que tout le moindre effort devient incroyablement dur dans le Beyrouth d'aujourd'hui. Donc, moi je trouve que l'existence même du théâtre est une célébration. Voilà, un miracle. Nidal Ashqar. I'm going to speak in English. Nidal Ashqar, at the end of the war, opened a theater which became instantly exactly what was needed in Beirut after 20 years of war. People from all over the country could come and participate in theater, in dance, in music, in celebrations, thanks to her own efforts. Nidal Ash'ar did Al Madina Theater alone, with no help from the government, no help from institutions, and she is to be thanked respectfully with all our love from all the citizens of Lebanon. We thank you, Nidal, and love you. Hi everyone, this is Declan. I'm speaking from London, where I'm locked down like the rest of you and going slightly crazy and growing a stupid COVID beard. But a couple of things to say about acting today. I think that at the moment we see on the world stage a lot of politicians rise to positions of great power, and they strut across our eye line on the television, and you often think, my God, they're like actors. Those populists, they're just like actors. But in fact, I think they're the exact opposite, because I think the actor and the populist are in deadly opposition to each other. Because when the actor acts, the actor says to the audience, it doesn't matter what the actor's acting, but the actor says, look, I'm not going to be me anymore. I'm going to pretend to be somebody else. I can be this person, I can be that person, I can be in this situation, I can be that in that situation, I can be this thing, I can be that thing, I can be all sorts of different things. The populist cannot tolerate the fact that we can be many different things. We have to be one thing, otherwise we can't really be manipulated. And we've one thing with a soul, and one soul, and a national soul, if possible. The populist tends to say they have taken away from you your culture, they've taken away from you your jobs, they've actually destroyed your sense of authentic self. But if you vote for me, with me, I will get back our culture, I'll get back the way you want to live, and I will restore to you your authentic self. And the actor must reply to the populist, which authentic self? That's a very important point, so that all acting is political, quite irrespective of the meaning of the text. Just the act of acting is political, because the actor, however or whatever the actor acts, always defends a world that not only tolerates difference, but also rejoices in the variety of human nature, a world that accepts loss, embraces change, recognizes ambivalence, and endures uncertainty. And these things are intolerable to populism, and we need to hang on to them. عم نحتفل باليوم العالمي للمسرح. في مين رح يجي يقول عم تحتفلوا اليوم والعالم العربي كله لابس ثوب الحداد، ولبنان عم بيعيش وحدة من أصعب وأبشع الامتحانات اللي عرفها بتاريخه الحديث، والعالم كله أصلا على كف عفريت في مواجهة الوباء، وانتو جايين تحتفلوا، فاضيين تحتفلوا وبالمسرح. ايه بس بالمسرح الاحتفال له معنى تاني، قد يكون بمعنى السعادة وبمعنى الفرح، ولكنه أيضا الاحتفال المأسوي التراجيدي. الاحتفال المأسوي هو روح المسرح وقلب المسرح، ونحن اليوم في هذه اللحظة في بيروت في العالم العربي نعيش المأساة، نعيش ذروة المأساة، ومن حقنا بل من واجبنا أن نحتفل احتفالا مأسويا بالمسرح، لنعيد التأكيد على أهمية المسرح، على ضرورة المسرح، على مكانة المسرح في كل مجتمع. إن مجتمعا من دون ثقافة ومن دون مسرح تحديدا هو مجتمع هش ضعيف، عرضة لكل أشكال الاستغلال والاستلاب والاستعمار والتمزقات والفتن والجهل والأمية والتراجع والتخلف. المسرح هو عنوان النهضة، هو أداة مقاومة. نعم، من مسرح بيروت نحتفل بالمسرح في بيروت، بالمسرح في العالم العربي، بضرورة استعادة المسرح والدفاع عن المسرح كأداة مقاومة، كأداة وجود، كجزء من الهوية الوطنية والهوية الإنسانية. نعم، نحتفل بالمسرح ونؤكد على أهمية المسرح ونذكر بدور المسرح اليوم. والمسرح هو هذه القدرة الهائلة على استعادة الماضي، على استشراف المستقبل، على استحضار الغيب. فلماذا لا يكون سلاحا في مواجهة الهمجية، في مواجهة الظلام، في مواجهة الظلم؟ لماذا لا يكون هذه الأداة التي تعيد الاعتبار إلى مشروعنا النهضوي، إلى مشروع العدالة، إلى مشروع الحرية الذي نسعى إليه أفرادا وجماعات؟ فليعش المسرح في بيروت، فليعش في العالم العربي، من أجل أن يعود الأمل، أن يعود الرجاء، من أجل أن نستعيد حبنا للحياة وإيماننا بالحياة. آلاف الثيران، آلاف الفاسدين يجرون البلاد من قميصها، يمزقون قميصها. ليس من هواء، ليس من هواء يغسل الحدائق، لا مطر يسقي الحقول. No hay viento puro para lavar los jardines, no hay lluvia para regar los campos. من هو من القمح سبته النيران في أوج الحريق، في أوج الحريق، في أوج الحريق. رغم كل ذلك، رغم كل ذلك، لن أدع الزهور تذبل في حديقتي ولا الحياة تجف على وسادتي. ربما الشوارع، المقاهي والمطارح حذرة متكدرة، وربما آمال الناس قلوبهم متعثرة، الأحلام تنام على الأرصفة والبيوت أسقطت عن الشرفات ذكرياتها، ربما لاحتقان الخفي يشعل المنازل، يرمل المدائن، يدمي العيون. رغم كل ذلك لن أدع الزهور تذبل في حديقتي ولا الحياة تجف على وسادتي. No dejaré las flores marchitar en mi jardín, ni la vida secarse en mi almohada. لن Hello everyone and happy World Theatre Day. My name is Judith Greenwood and I'm a lighting designer. The picture you're looking at is from Macbeth, produced by Cheek by Jowl Theatre Company, directed by Declan Donnellan, designed by Nick Ormerod. And it's an example of what I would normally have been doing for the last year, except that today is the anniversary of lockdown in the UK, 23rd of March, and so for the past year our lives have been scrambled beyond recognition. This is what my day job would have been, drawing lighting plans. This is for the Winter's Tale, Cheek by Jowl's production. Here are some photos which the lighting plan made possible. Here is the show that we were working on. This is from the Piccolo Theatre Milan, and it was the Revenger's Tragedy, which had to be pulled because of the pandemic. Nobody knows quite when we will be able to get back to work on it. Because I couldn't do my daily work, I had to find another purpose to get me up and dressed every morning. One thing that we were allowed to do during lockdown was go out into our gardens. So now I'm going to show you the purpose that I found for myself in the last year of restrictions. Usually, theatre is in the dark, indoors, and so I thought, why not do something different? Why not build Stonehenge here in Batley, West Yorkshire, on a scale a little different from the one in Wiltshire that was built in 3000 BC? And in between making Stonehenge, I cultivated my garden, just like Voltaire told us to do in Candide. This is Aubrieta growing down a rockery. I hope you've all had a fruitful time during lockdown, and may we work together again soon in a safer world. Best wishes, everyone. Bye. اشتقت للمسرح، اشتقت للخشبة، اشتقت للجو، للهوا اللي بيكون على المسرح وقت نوقف عليه. الهوا هذا اللي بيعمل روح، بتفتح كل شيء جواتنا من شبابيك وبواب، وبتحملنا لمحلات جميلة جدا. وبلحظة الضوء ما بيجي عليك بتتحول لمراية، بتصير تظهر من هو شبابيك والابواب، بتظهر كل شيء جميل جواتك. لذلك المتعة يلي بيعطيها المسرح ما بعدها متعة، أكيد موجودة بالفنون الأخرى ما في شك، بس بالمسرح بتكون مكثفة ومكثفة جدا. لذلك هاي الروح بس تخلق، بتخليك يمكن تعيش أكثر من حياة على مستوى التمثيل بالذات أو على مستوى المغنى، على أي مستوى. فالمسرح أنا في طوق لأنه أقدم شيء من جديد بهالأيام الصعبة، بأيام كورونا، مع أنه السنة الماضية حاولنا عملنا افتتاح بمسرح المدينة ومع التباعد الاجتماعي وهاي الأمور، كانت تجربة ممتازة، بس ساءت الأمور. وإن شاء الله بأقرب فرصة، رح بس يفتح، يعني رح أقدم أنا أي شغل جديد وأغاني جديد عم نعملهم بهيدي بأيام الحجر بالبيت. فبهيدا اليوم العالمي للمسرح، تحية للمسرحيين، للممثلين، للمخرجين، لهذا المجتمع يلي هو المجتمع اللي بيعبر عن مستوى الثقافة بالمجتمع بالبلاد عادة. بحبكم كتير جميعا. مساء الخير. بيقولوا إنه الممثلين الجوالين بفرنسا بالقرن 17 كانوا مضطرين يقدموا عروضهم بالهواء الطلق تحت البرد والمطر والثلج، وكان هذا الشيء نقص إيراداتهم بشكل كتير كبير. قدموا طلب للملك ليسمح لهم يمثلوا داخل الأماكن المغلقة. وافق، لكن بشرط، شرط تعجيزي. قال لهم بتمثلوا بس ما بتقولوا ولا كلمة. فكروا بحل، كتبوا الحوار على ورق وزعوه على الجمهور. صار الجمهور يقرأ الحوار وهن يمثلوا بدون ما يقولوا ولا كلمة، بحركات بوجهن وإيديهم. هيك ولدت عروض البانتوميم بالقرن 17. هذا هو المسرح، بتمنعه بيلاقي حل، بتوقفه بيلاقي حل. بتفرض تباعد اجتماعي، بتسكر المسارح بسبب الكورونا، بتمنع التجمعات، رح يلاقي حل، رح يلاقي حلول، لأنه المسرح ما بيموت، بيولد من رماده. كل عام وانتو والمسرح بألف خير. Hello. For World Theatre Day. ചക്കേലടിക്കും മുമ്പേ തെയ്യം താരാ, ചെമ്പട്ട് വീഴും മുമ്പേ തെയ്യം താരാ. ചക്കേലടിക്കും മുമ്പേ തെയ്യം താരാ, ചെമ്പട്ട് വീഴും മുമ്പേ തെയ്യം താരാ. കണിയരി വാങ്ങാൻ കനിമല താണ്ടി തമ്പ്രാം പടിക്കച്ചെന്നേ തെയ്യം താരാ, ചെമ്പട്ട് വീഴും മുമ്പേ തെയ്യം താര. താര തകധിമി താര തകധിമി താര തകധിമി തോം. Vive le théâtre! إنه أدب وليس بأدب، إنه شعر وليس بشعر، إنه موسيقى وليس بموسيقى، إنه حجر الفلاسفة الذي يعتقد أنه يحول المعدن إلى ذهب، إنه المسرح، كم نفتقده. مرحبا جميعا، أنا رندا الأسمر، ممثلة مسرحية، وكنت مديرة تنفيذية بمسرح المدينة، وهلأ مديرة مهرجان ربيع بيروت بمؤسسة سمير قصير. حاطة الماسك للذكرى وللأرشيف وللتاريخ، ولحتى ما ننسى قديش تضرر المسرح من وراء كورونا، لأنه نحن دايماً بيعتبرونا من الكماليات الفنون. فأول شغلة بتنضرب هي الفنون، بس نحن رح نضل مستمرين نتأمل، ولبنان يلي بشكل خاص عدا عن الفنون قطاعات كتير فيه مضروبة جداً، غير عن كل دول العالم وغير عن أوضاع كل الفنانين بالعالم. بدنا نتأمل، بدنا نصمد، وبدنا نوعد بعضنا إنه رح نرجع نلتقى بالمسارح وبالصالات، ونخلي الإبداع هو أولويتنا الأولى، والإبداع ما بيجي إلا من الوجع. فكل هالشي اللي عم نمرق فيه أنا متأكدة رح يولد إبداع وفن جميل، ونرجع نرفع اسم لبنان عالياً من خلال الفن والثقافة. كل عيد وأنتم بخير. شكراً. Comme l'oiseau. I walked my dog. I exercised more than I have before. I meditated. I read for pleasure. I read Middlemarch. I read poetry, Horace's poetry. I wrote a lot. I continue to hope. I think we make theatre because it's the most optimistic of all the art forms. It's charged with innate optimism. It's been with us for 3,000 years and has roots in rituals from tens of hundreds of years ago. It will survive. We will need our storytellers more than we've ever needed them. And when we return, the stories we tell will have more urgency and clarity than ever before. I look forward to watching that unfurl, and I hope to being part of it. كل سنة وأنتم بخير والمسرح بخير. أولاً اشتقنا للتجمع الإنساني الذي يخلقه المسرح والذي لا بديل عنه مهما ابتكرنا من صيغ جديدة. نحن مؤسسة داعمة للثقافة والمسرح الشبابي بشكل عام، ونعمل باتجاهين: تنمية المسرح بدعم المسرح الشبابي، والمسرح التنموي أو المسرح التفاعلي التنموي، ونستخدم المسرح في عملية التنمية. عملنا موجه أكثر ما يمكن إلى السوريين، وخاصة السوريين في الداخل. في هذه المرحلة الصعبة لم نتوقف عن العمل، حاولنا أقلمة مشاريعنا مع المستجدات التي نواجهها، فعملنا بشكل مختلف ووجهنا كل طاقتنا إلى التمكين والتدريب بشكل خاص. حصلنا على منحة من آفاق لدورة كتابة مسرحية للكتاب الشباب السوريين في الداخل والخارج، ومن ثم حصلنا على منحة من مؤسسة تماسي وقمنا بالتدريب على الكتابة للمسرح التفاعلي، لأننا نعتقد أن هناك ضعف بهذا المجال. Is it not a language I speak? I speak, I know not what, dreaming of another world and a better, and what broken piece of matter. Where am I? What world is this? I know not where I am nor what I do. Are these things spoken, or do I dream, or have I dreamed till now? Is this a vision? Is this a dream? Do I sleep? I do not sleep. I see, I hear, I speak. I remember a mass of things, but nothing distinctly. The dream's here still, even when I wake it is, without me as within me. I see it feelingly, a twist of rotten silk, a twist of rotten silk. Chaos is come again. Shall I have audience, take up this mangled matter at the best, dreaming of another world and a better, and what broken piece of matter? Bring me spices, ink, and paper. Dreams are toys. Even so, my tale is told. I have performed my task. Go your ways and play, go. Your actions are my dreams. I have lost myself, my name is lost. How far is it now to the end of the world? Dreaming of another world and a better. We shall know nothing here but one another. Я Ибн Сина. Ибн Сина? Мне давно хотелось встретиться с вами. Я много слышал о вас. Прежде всего, достойнейший Беруни, прикажите дать нам чистую одежду и сосуд с уксусом, вымыть лицо и руки. У какого народа такой обычай? В какой стране? Это должно стать обычаем той страны, где свирепствует черная смерть. Понимаю. Заходите, заходите. Прошу вас. Досточтимый Ибн Сина, Скажите, можно ли бороться с черной смертью? Можно. Да? И для этого прежде всего необходимо освободить людей от страха перед этой болезнью. Самое главное — не бояться. Верно. Черная смерть передается от человека к человеку. Она прилипает ко всему. К рукам, к волосам. Даже ветер разносит черную смерть, поэтому людям нельзя собираться вместе. Нужно закрыть на время базары и мечети. Пусть каждый молится у себя дома. Люди! Не собирайтесь вместе! Черная смерть передается от человека к человеку! Покиньте базар! Пусть торговцы разносят свои товары по домам! Так говорит великий лекарь Ибн Сина! Деньги опускайте в сосуды с уксусом! Эй, люди! Не бойтесь черной смерти! Кто ухаживает за больным, пусть смочит вату в уксусе и заткнет себе этой ватою нос, а во рту пусть держит листья полыни. Сидите дома, веселитесь! Черная смерть убегает от музыки и веселья! Люди, слушайте! От одного больного заражаются 100 здоровых! Уходите из мечети! Расходитесь! Пусть каждый молится у себя дома, если не хочет заболеть. Так сказал великий Ибн Сина. Расходитесь, правоверные! Last night I walked the streets of Oxford with Kabir. The night before it was Jesus. And the night before, Rumi visited, uninvited. Every night a different companion, but always the same friend. Why go anywhere when the beloved always comes to you? I pointed out the smiling houses to Kabir. Have you noticed that houses have a face? It is I who am smiling, he said. I am happy to see you, I said to Atmananda the next night. You are happiness itself, he replied. I stood outside the chapel and listened to a choir with Brother Lawrence. Our love for God is God's love for us, he said. And the next night, Meister Eckhart. There is a huge silence inside each of us that beckons us into itself. Know nothing, Socrates said the following night. Be everything, added Parmenides. I showed Plotinus the gardens, but he said, I see only one thing. I talked with the Buddha, but he remained silent. I was silent with Moses, but he started to sing. I uttered the word I, but Baliani held his hand to my mouth. I asked Huang Po if he could hear the stream. There is only the hearing, he said. I found William Blake naked in the park. Do you see how, through perception, the infinite gives birth to itself? He asked. He's right, Ramana said. The universe is born every moment through the portal I am. And later, when suggested we rest, I am always at rest, he smiled. Thine this universal frame thus wondrous fair, thyself how wondrous then? Milton asked ecstatically as we looked at the sky. Everything shines with being, Wordsworth said. I offered Jesus a drink. I am the water of life, he said. I walked in silence with Francis. My silence is my question, I said. My silence is my answer, he replied. I walked alone one night with the world for my friend. The next night I found Hafiz drunk on a bench. Come taste this wine, he called. Shams came to join us. I am looking for the friend, he sighed. I love these nighttime walks, I said to Anandamayi Ma. Love, only love, she said. I listened to barking dogs with Abhinavagupta. No, only knowing, he said. I am shh, don't add anything to it, Srinizaragatatta exclaimed. I danced down the streets with Mozart. I prayed in every step with Bach. I leaned with Primo Levi against the wall, watching friends and lovers and strangers. Each of us, he said, bears the imprint of a friend met along the way. In each the trace of each, he has joined us. There are no strangers here, he said. only friends we haven't met yet. And Rembrandt agreed. If you look at anyone for long enough, he said, they will eventually become your friend. I watched the sunset with Shelley one night. The one remains, the many change and pass, he said. And then, as the moon arose, heaven's light forever shines, earth's shadows fly. Life, like a dome of many-colored glass, stains the white radiance of eternity, until death tramples it to fragments. Die if thou wouldst be with that which thou dost seek. And last night Rumi followed me home. Kiss the ground with every step, he said. Good night, I said without words. We part without parting. He smiled. بيوم المسرح العالمي كنت بتمنى نعيد بعض ونقول كل سنة والمسرح بخير، بس للأسف المسرح مش بخير ونحن كمان مش بخير. المسرح عند أصغر أزمة هو أول مكان بينتكس وبيسكر وآخر مكان بيتعافى وبيفتح. إذا كان المسرح هو المكان يلي منروح من خلاله على مطارح ما منقدر نروح عليها بواقعنا، فإذا خلينا نغمض عيوننا للحظات ونسافر بهالحلم سوا. نوعى الصبح عناوين نشرات الأخبار موحدة: كورونا ما في، الدولار رجع مثل ما كان، نبض الحياة رجع للمدينة، القهاوي رجعت تستقبل روادها، طرقات كلها سالكة وآمنة، بياع اليانصيب رجع يوقف على باب مسرح المدينة. قد ما بدكن احلموا، ما في شي بيمنعنا من الحلم إلا أنه نوعى على واقعنا المرير يلي عايشين فيه. بس أنا مصرة على الإيجابية، ما بحياته المسرح كان بيتطلع لمبارح، المسرح بيتطلع لبكرة من خلال عيش اللحظة. المسرح منه كماليات، المسرح ضرورة وجودية وصوت عالي ومحق أعلى وأحق من ثورات الشارع. لو المسرح فاتح ما كنا احتجنا للشوارع. المسرح هو الجرح الكبير يلي بداوي جروح الكل، هو السجن يلي من خلاله بتنفتح أبواب الحرية. المسرح هو الحب، الحب محرك الكون الأوحد. المسرح هو السحر، وما أحوجنا للسحر. أصلاً ما بقى عنا أمل إلا بسحر يفتك فينا مثل ما فتك فينا الوباء، سحر يدخل على قلوبنا ويشقلبها فوقاني تحتاني، سحر يخلي المسارح مشرع أبوابها، يخلي الفرق المسرحية تتنافس مع بعضها بالعروض وبالأعمال، ناس ونقاد تحكي وتكتب عن أعمال وناس غيرهم تخالفهم الرأي. مين قال إنه كلنا بدنا أو لازم نكون موحدين الرأي؟ ما المسرح هو المكان اللي ما له حدود، المكان اللي بيساع أصوات الكل وآراء الكل وتصادم وتصادق الكل، بس الأهم احترام الكل. بهاليوم اللي بالنسبة إلي هو يوم مبارك، ما بتمنى إلا شي واحد: سلامة المسرح بالعالم كله عامة وبوطني لبنان خاصة. لأنه وبكل صدق وتواضع، إذا الفن والمسرح بلبنان بخير، يعني الفن إجمالاً بالعالم العربي بيكون بألف خير. عم يمرق علينا اليوم العالمي للمسرح ونحن بحالة تباعد اجتماعي، مع أنه المسرح هو حالة التقارب الاجتماعي بامتياز. الله يجمعنا ببعضنا بأسرع وقت إن شاء الله. تحية لنضال الأشقر ولمسرح المدينة. بستغل هالمناسبة خلال هالمنصة لحتى أوجه تحية لكل دور المسرح بلبنان ولكل العاملين بالمسرح، وبقول لهم الله يقويكم. Hi, my name is Raquel Castells and I worked with Al Madina Theatre in the production of the second edition of Lebanon's European Theatre Festival in 2019. I'm sending you this message from Brussels, where I returned recently and where I am currently working to develop new initiatives to make theatre touring more sustainable and feasible. I'm also organizing an online workshop with Spanish theatre professionals and the streaming of a Spanish play to be broadcasted with Al Madina Theatre soon, hopefully. It's been an extremely difficult year for all of us everywhere. For Lebanon too, still is. And despite that culture has served to alleviate the feelings of isolation and pain of many people, during this pandemic, it has paradoxically been one of the sectors suffering the most with the closure of theaters and other cultural institutions all around the world. But we shall overcome this challenging situation and we shall come out stronger. Besides financial support, we need to be even more creative and innovative to find ways to get back to our activities. I feel that now it's more important than ever to work united through new networks and to share our ideas to heal the damage that this pandemic has inflicted in our cultural structures. It is a challenge, but we can do this together. Hope to meet very soon at the theaters. إننا محكومون بالأمل، هكذا قالها سعد الله ونوس ذات مرة. أعتقد في هذا الظرف الاستثنائي على البشرية ما يحكمنا هو الأمل، والأمل بالعمل. أصدقائي في مسرح المدينة، لكم كل الحب، ولكم هذا الأمل المعقود بنواصيه الخير، لأننا بهذا الفن وبهذا المسرح وبهذا القلق لا نعيش إلا في هذا الأمل. أعرف أنها ظروف صعبة مرت علينا، ولكن المبدع دائما يبتكر وسائله الخاصة، وسائله في القراءة، في التأمل، في إعادة هندسة الذات، لكي يحيا دائما ودائما. هذا يعني الجديد والغد القادم. بالفعل كانت فترة صعبة جدا، صعبة في عمر البشرية. فجأة وجدنا أنفسنا عالقين، لا نعرف إلى أين نتجه وإلى أين نعمل وإلى أين نذهب، ولكن ثقتنا في أنفسنا وفي أصدقائنا وفي تواصلنا كان هذا هو الخيط الباقي من أجل غد أفضل. كل عام وأنتم بخير. خالد الرويعي، البحرين. وما دمنا لا نريد أن نخادع أنفسنا، فعلينا الاعتراف بأن المسرح في عالمنا الراهن بعيد عن أن يكون ذلك الاحتفال المدني الذي يهبنا فسحة للتأمل والحوار ووعي انتمائنا الإنساني العميق. إننا محكومون بالأمل، وما يحدث اليوم لا يمكن أن يكون نهاية التاريخ. توت توت ع بيروت يا بيي خدني مشوار، احني حدك بالسرديس اربطني ببكلي وزنار. توت توت ع بيروت يا بيي خدني مشوار، احني حدك بالسرديس اربطني ببكلي وزنار. قال لي استاذ الانشاء قبل ساعة من الفجر انه جد المير بشي كان بيستاهل دبكي. استاذ التاريخ فنجر عينه وقال هيدا اللي ما شاف المتحف جاهل وصرصار. توت توت. توت ع بيروت يا بيي خدني مشوار، رحني حدك بالسرفيس بطني ببكلي وزنار. يا مديني يا مخزن هم، خيراتك يا مديني إلنا نحن زرعناها، وعالساحة لما نزلنا كلمتنا قلناها. خيراتك يا مديني إلنا نحن زرعناها، وعالساحة لما نزلنا كلمتنا قلناها. جنوب وشمالي بوريق بتلالي، وصوات على العالي يا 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 بيروت. خدني معك وديني عالشارع الحمرا، خدني معك تحلالي بالحمرا السكرة، خدني معك وديني عالشارع الحمرا، خدني معك تحلالي بالحمرا السكرة، اشرب كاس المحبة شي قهوة عالرصيف، نحكي عن القصايد نملك حق رغيف، ونظم شعر العيون الحلوة البنت السمرة، خدني معك وديني عالشارع الحمرا. يا شارع الحمرا يا شارع الألوان، يا مصيدة القلوب ويا خسارة الجوعان، يا شارع الحمرا يا شارع الألوان، يا مصيدة القلوب ويا خسارة الجوعان، يا شارع السقافة التجار البياعين، كيلو ب5 البطاطا ب3 الفنانين، يا شارع السقافة التجار البياعين، كيلو ب5 البطاطا ب3 الفنانين، عربية عليها كوسة بقدونس وفساتين، وشرايط وأساور ملفوف وجزادين، صوت العربية واصل لآخر الحمرا، خدني معك وديني عشارع الحمرا، خدني معك وديني عشارع الحمرا، خدني معك تحلالي بالحمرا السكرة، خدني معك وديني عشارع الحمرا، خدني معك تحلالي بالحمرا السكرة، اشرب كاس المحبة شي قهوة عالرصيف، احكي عن القصايد ما بملك حق رغيف، ننظم شعر العيون الحلوة البنت السمرا، خدني معك وديني عشارع الحمرا. مش من زمان يمكن كانت ضيعتي وعائلتي مسرحي الأول، وهلأ مسرحي صار مدينتي، صار عالمي. مش من زمان كانت حلوة أيام زمان. بلا هاي البيعة، جينا نبيع بوش التوت، ضيعنا ضيعنا القلب ببيروت، جينا نبيع بوش التوت، ضيعنا ضيعنا القلب ببيروت، يا شمال الشباب الضيعة عالضيعة يما الضيعة. لمين بدنا نحكي قصتنا يا مصيبتنا ويا جرستنا، لمين بدنا نحكي قصتنا يا مصيبتنا ويا